أهلا بكم من جديد مشاهدينا في وجها لوجه نخصصها الليلة لملامح الجمهورية الثانية التونسية تحت رئاسة السبسي وأبرز تحديات المرحلة القادمة بين اقتصاد متأزم ووضع أمني متدهور، وربما التحدي الأبرز وهو تشكيل حكومة تونسية تنال رضا المواطن التونسي والطبقة السياسية، وكذلك تسمية رئيس حكومة في أقرب الآجال. ولمناقشة هذه المواضيع الساخنة أرحب بضيفي في الاستوديو السيد أحمد بن عمر عضو المكتب السياسي لحركة النهضة، وأيضا السيد فهد تريمش عضو المجلس الوطني لحركة نداء تونس. أهلا بكما وشكرا على قبولكما المشاركة في هذا النقاش. أبدأ بتوجيه السؤال لك سيد فهد تريمش. عند أدائه القسم اليمين الدستوري السيد الباجي قايد السبسي قال بأنه سيكون رئيسا لكل التونسيين دون إقصاء. هل سينجح في ذلك على حد رأيك؟ بداية أود في هذا اليوم الفاصل بين سنة 2014 و2015 واللحظة التاريخية الفارقة التي شهدها اليوم من تسليم وانتقال سلمي للسلطة بين الرئيس المتخلي منتهي ولايته ورئيس المنتخب بانتخاب مباشر من الشعب بطريقة سلمية وحضارية، وفيها جانب من الاحتفال يعبر عن احتفال بنجاح الشعب التونسي في مجمله وعمومه في إنجاح المسار الانتخابي ومسار الانتقال الديمقراطي. أن أهنئ الشعب بهذا النجاح. وفيما خصوص تولي الأستاذ الباجي قايد السبسي رئاسة الجمهورية، فهو كما صرح بذلك سابقا أنه عندما سيتولى الرئاسة سيكون رئيسا لكل التونسيين، وأول بادرة قام بها هي الاستقالة من رئاسة حركة نداء تونس. بذلك هو يتخلى عن انتمائه والتزامه الحزبي لكي يكون جامعا لكل التونسيين، والجمع بين كل التونسيين سيكون من خلال العمل على الاستجابة لمشاغل التونسيين الذين انتخبوه والذين لم ينتخبوه. لماذا؟ لأن المشاغل هي واحدة، هي تجمع كل الشعب، يعني المشاغل الأمنية، المشاغل الاقتصادية حول تحسين الوضع المعيشي، تحسين المقدرة الشرائية. طيب كيف له، عفوا على المقاطعة، كيف له أن ينجح في ذلك علما أن حركة النهضة ربما ستكون مستبعدة مبدئيا من تأليف الائتلاف الحكومي القادم على حد الأنباء الواردة حتى الآن، وأيضا بعد إنشاء منصف المرزوقي لحركة شعب المواطنين والمواجهات التي شهدتها تونس خلال الأيام التي أعقبت انتخاب الباجي قايد السبسي؟ المواجهات التي عقبت نتائج الانتخابات كانت يعني نتيجة وقتية ومؤقتة لهذه النتائج. يعني طيب أليس بعض تعبر الاحتقان عن في بعض المناطق وفي وقت محدد من الزمن، وقد انتهى ذلك وقبل الجميع بالنتيجة، وهناك تفهم أن هناك فائز وخاسر في الانتخابات. هي ليست هزيمة ولكن هو جدال انتخابي وانتهى. ألا تعبر هذه المناوشات أو المواجهات التي حصلت عن عدم ارتياح لدى فئة من الشعب التونسي عن اختيار الباجي قايد السبسي رئيسا للجمهورية؟ وهذا في كل الحالات، لأنه لو كان كل الناس انتخبوا الأستاذ باجي قايد السبسي لفاز بنسبة 99%. يعني هناك من هم في صفه وهناك من هم ضده، ولكن العمل الذي سيقوم به الرئيس كرئيس يعني كوظيفة سيكون موجها لكل التونسيين بدون إقصاء، ولن يستثني أحدا من المجهودات التي سيقوم بها في وظيفته طيب. التي يشغلها من أجل الوصول إلى تحقيق البرنامج الذي تقدم به إلى المواطنين. طيب أطرح السؤال نفسه على السيد أحمد بن عمر. هل ينجح الباجي قايد السبسي في أن يكون رئيسا لكل التونسيين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أولا ليس له خيار إلا أن ينجح. يعني طبعا مكره أخاك لا بطل، يعني مكره أخاك لا بطل ما في حد شك، ولكن كذلك يعني كل المعطيات تؤدي إلى ضرورة نجاحه في هذا الأمر، لأنه اليوم في الوضع الموجود فيه البلاد لا يمكن هي يعني ضرورة نجاح، عفوا على المقاطعة، ضرورة نجاح، لكن هل سينجح بالضرورة؟ يعني ثم مؤشرات للنجاح. يعني أولا ما هي هذه المؤشرات؟ أولا هو يوم تاريخي بالنسبة للتونسيين. يعني أنه في العالم العربي تقريبا لأول مرة يعني تسجل انتخابات مباشرة من الشعب لاختيار رئيس الجمهورية، ونقطع مع العادة التي كانت موجودة في 99.99 وانتقال يعني سلمي للسلطة بين رئيس سابق ورئيس منتخب جديد.
هذه مكسب مهم بالنسبة للتونسيين وبالنسبة للعالم العربي في مجال الدخول إلى مسرح الديمقراطية. الجانب الثاني هو أنه رئيس الجمهورية له سلطات محدودة بحسب الدستور المصادق عليه. فالحقيقة هناك تقاسم للسلطة بين الرؤساء الثلاث، يعني مجلس النواب ورئيس الحكومة ورئاسة الجمهورية. طبعا رئيس الجمهورية وكما أكد اليوم هو في الخطاب اللي أداه بعد أداء القسم في مجلس النواب، معناها التزم بأنه سيعمل على تشريك كل التونسيين دون إقصاء، وعلى متابعة التوافق الذي الآن يجمع الأطراف السياسية في البلاد، مقاومة الإرهاب وإعادة الاعتبار يعني لحضور الدولة في مختلف المجالات، ومعناها العمل على إقامة العدالة الاجتماعية وإقامة التنمية بين مختلف الجهات، أو على الأقل مساعدة على هذا، لأنه هذا من عمل جزء منه من عمل الحكومة. هل نفهم من كلامك سيدي أن بحديثك ربما عن التوافق أن هناك تقارب بين النداء والنهضة في هذه الأثناء، تقارب ربما في المواقف تمليه ضرورات البلاد من أوضاع اقتصادية سيئة وأمنية متردية؟ هل الضرورات تبيح المحظورات في السياسة؟ والله النهضة اختارت من البداية، يعني وهذا كان خطاب قيادات النهضة ورئيس حركة النهضة منذ قبل الانتخابات إلى دعوة إلى أن يتم يعني توافق. وإحنا دعينا في فترة من الفترات، يعني الحركة دعت حركة النهضة إلى اختيار رئيس توافقي من البداية، يعني حتى لا تتم التجاذبات السياسية حول هذا الأمر ويتم الإجماع حوله. الآن حصلت انتخابات وهناك يعني أفرزت رئيس. هذا الرئيس مدعو إلى أن يجمع كل التونسيين، ونحن هو سنسانده، يعني سنسانده بمفهوم أداؤه واحترامه للدستور واحترامه للمكاسب التي حققها معناها التونسيين والتونسيات من الثورة. طيب. النهضة يعني لا تريد أن تكون يعني كما حصل لها هي في تجربتها، ربما هذا نعود إليه في تجربة الترويكا، من تجاذبات أدت إلى إدخال البلاد في مأزق. نحن نريد أن نكون يعني طرف فاعل وطرف إيجابي بالتالي لإخراج تونس مما موجودة فيه الآن من أوضاع اقتصادية ربما نعود إليها. طيب. وأوضاع أمنية متردية. طيب سيد فهد تريميش، ما قولك فيما تفضل به السيد أحمد بن عمر حول التوافق بين النداء والنهضة؟ هل هذا يروق لكل قواعد نداء تونس؟ أم هناك قواعد ربما ترفض هذا التقارب الذي يبدو غريبا من نوعها، يعني تقارب بين الضدين؟ هو ليس تقارب من أجل الحكم المشترك، يعني هو هناك نوع من اتجاه نحو التوافق. لماذا التوافق؟ لأنه نداء تونس يتعامل مع السياسة ومع المصلحة الوطنية من باب أن السياسة فن الممكن ومن باب الواقعية السياسية. يعني لما نرى تركيبة المشهد السياسي داخل مجلس النواب نرى أن أحجام الكتل متقاربة. يعني نداء تونس له 86 مقعد والنهضة لها 69 مقعد، يعني قرابة الثلث، مما يفرض على نداء تونس التعامل مع ثلث نواب مجلس نواب الشعب. لا يمكن تجاهلهم كما تجاهلت النهضة عندما كانت الحزب الأغلبي سنة 2011 بقية الكتل، يعني جمعت معها حزيبات صغيرة رأينا حجمها الحقيقي في انتخابات 2014، وكانت تجربة فاشلة في الحكم معناه من باب التعنت. طيب أليس هذا ما يستعد لفعله حزب نداء تونس لتشكيل الائتلاف الحكومي القادم، وهو الائتلاف مع حزيبات صغيرة مثل ما فعلت النهضة في سابق عهدها؟ لا، أولا نداء تونس يكرر في خطابه دائما أن هناك رغبة في التوافق، وهذا التوافق يشمل أيضا أننا نفضل أن يحظى التوافق حتى من حركة النهضة. يعني على البرنامج الحكومي نداء تونس له برنامجه والأحزاب الحليفة لها برنامجها، لكن هذا يقتضي أيضا الاتفاق مع حركة النهضة التي كما أسلفت وأشرت أنها لكن حسب المعلومات الواردة حتى الآن الائتلاف الحكومي القادم حركة النهضة
مستبعدة منه تماما طبيعي. وسيضم فقط الأحزاب المساندة. يعني كيف نتحدث ربما عن توافق وعن تعامل مع حركة النهضة التي تشكل الحركة الثانية، الحزب الثاني لدى في مجلس النواب؟ عدم التواجد بعدد من أعضاء الحكومة في الحكومة القادمة لا يعني هو الإقصاء في حد ذاته. لكن طيب كيف يتم التشاور؟ هل يتم هذا عبر ربما صفقات في الكواليس تتم بين النداء والنهضة؟ لا وجود لصفقات، والدليل أنه منذ سنة 2013 ولما بدأ الحوار الوطني وبدأت اللقاءات بين قيادة النواب وقيادة النهضة لطالما سال الحبر كثيرا عن الحديث عن صفقات، وفي نهاية الأمر رأينا أنه لا وجود لصفقات انتخابية، وتواجه النداء والنهضة في الانتخابات التشريعية بصفة مباشرة وديمقراطية، وفي الانتخابات الرئاسية بصفة غير مباشرة من خلال دعم النهضة المرشح منصف المرزوقي في الدورين الأول والثاني. يعني لا وجود لصفقات في السياسة، لكن الواقع السياسي الجديد يقتضي التعامل مع حركة النهضة وبين مع حركة أليست السياسة في الصفقات؟ كيف نفسر إذن، وأتوجه بسؤال للسيد أحمد بن عمر، كيف نفسر تواجد السيد عبد الفتاح مورو الآن كنائب لرئيس البرلمان لرئيس مجلس النواب محمد الناصر؟ أليست هذه صفقة من ضمن الصفقات السياسية بين الحركتين؟ لا، هو يعني نوع من انواع التوزيع بحكم التوازن الحزبي الموجود داخل البرلمان. يعني الرئاسة آلت إلى الحزب الأكثر عددا من النواب، والنيابة الأولى آلت إلى الحزب الثاني. نوع من أنواع التوزيع كما في الدستور ينص على أنه اللجنة المالية يجب أن تكون بالأساس رئاستها من المعارضة، وهذا ما حصل برئاستها من طرف واحد من نواب النهضة. أنا أريد أن أعلق على كلمة ذكرها المحاور حول الحزيبات التي اجتمعت معناها مع النهضة في بعد انتخابات 2011. هي لم تكن حزيبات، الحقيقة كان لها حضور. نتحدث عن الانتخابات عندما حصلت في ذلك الوقت، والسي بي ار يعني حزب المؤتمر وحزب التكتل كان لهم وجود، ونحن كنا ندعو الى ان تكون هذا التآلف او هذا التوالف اكبر من هذا يعني. ولكن بعض الاطراف رفضت، من جملتها الحزب الجمهوري لاحمد نجيب الشابي، وبعض الاطراف الاخرى التي ارادت ان تكون في المعارضه. فنحن كنا نسعى الى ان تكون اكثر ما يمكن من التحالف في ذلك الوقت. وجودنا اليوم ليس معناها هو طلب للحضور في السلطة يعني أو في الحكومة، لكن كما قال باجي قايد السبسي أنه هو سيتشاور مع النهضة بحكم حجمها في الساحة السياسية، في الساحة الانتخابية، وأنه معناها سيحاول أكثر ما يمكن أن يحصل على رأي يعني مؤيد إذا صح أو مساند ربما في بعض الأحيان، حتى تخرج البلاد من طور الانتقالي هذا إلى الطور الدائم. ونحن بصدد بناء مؤسسات لديمقراطية فتية، فبالتالي يعني مفهوم المعارضة أو مفهوم السلطة والمعارضة ليس بالمفهوم الغربي المترسخ في ديمقراطيات عديدة عميقة يعني في تجربتها. من حركة النهضة سيد لوريمي قال إن ابتداء من الآن ستكون حركة نداء تونس في موقع الحكم والحكم، وحركة النهضة ستكون في موقع الحكم والمعارضة. هذا وارد يعني. نحن الآن كقوة في البرلمان قوة ثانية، دونك قوة معارضة. لا يعني هذه المعارضة هي المعارضة، هناك معارضة بناءة وليس معارضة يعني كما حصل في الماضي مشاكسة ومحاولة وضع العصا في العجلة يعني من طرف عدد من الأطراف، خاصة الأطراف الاستئصالية والأطراف اليسارية. نحن نرى في النداء أنه طرف، ولكن هذا النداء إلى حد الآن وهو يتكون من مجموعة من الأطراف، معناها مجموعة في النهضة من الدساترة ومن النقابيين ومن اليسار. هناك سقوط في النهضة وهناك سقوط في نداء موجود ولا حتى في الحوار يعني في كل الأحزاب موجود أطراف يعني ما نقولش تزايد، ولكن أطراف ربما مواقفها أكثر راديكالية من غيرها. لكن هذا لا يعني في الموقف العام يعني نحن إلى حد الآن نسير نحو عمل توافقي إلى حد ما. هذا التوافق لا يعني المشاركة في الحكم. هذا التوافق يعني أنه على مستوى التشريع سنساند كل ما نراه يفيد تونس ويدعم المسار الديمقراطي ويدعم التوازن التنموي في البلاد ويدعم
يعني احترام الحريات، يعني كل ما هذا نحن سندعمه، يعني لن نكون يعني أنتم في حركة النهضة، يعني أنتم في حركة النهضة كحزب معارض الآن لن تقفوا في وجه مشاريع لمجرد مشاريع قوانين لمجرد المعارضة، هذا ما تقول؟ نعم، نحن لا نريد أن نكون يعني معارضة يعني مهما كان الثمن، يعني نحن نريد أن نكون إيجابيين في معارضتنا مع اليقظة طبعا، ومع الحرص على أن يتم المسار الانتخابي إلى نهايته. نحن بصدد الآن أقمنا انتخابات تشريعية وانتخابات رئاسية، والمقبل الآن على انتخابات محلية، انتخابات بلدية وانتخابات جهوية، وبالتالي لابد من إرساء هذه المؤسسات شيئا فشيئا. الآن التونسيين تعودوا على أن هناك انتخابات، يعني في ظرف تقريبا من أكتوبر إلى الآن تقريبا 3 انتخابات تمت، يعني هذا مهم أنه اليوم يراوا هذا التحول، أنه رئيس يخرج بطريقة يعني سلمية إلى حد ما في لدى الشعب، يتسلم رئيس جديد السلطة بطريقة يعني سلمية. هذا مهم بالنسبة للتونسيين، والتجربة ستتم على مستوى محلي وعلى مستوى جهوي. طيب بما مؤسسات هذه بما أن هناك قصة حب جديدة تبدأ بين النداء والنهضة، كيف ينظر هذين الحبيبين الجديدين إلى العزول الجديد، إذا كان يجوز التعبير، الذي يشكله المنصف المرزوقي وحركة حزب المواطنين أو شعب المواطنين؟ كيف تنظرون إليها؟ أعطي الكلمة للسيد فهد تريمش. يعني أعتقد أنه السيد منصف المرزوقي عاد بنا إلى مضاد سياسية نظنها ولت وانتهت، يعني البيرونية في الأرجنتين وأمريكا اللاتينية، حركة سالازار في البرتغال، وهذه الحركات الشعبوية التي تجمع شعب المواطنين. هناك من يقارن هذه الحركة باليمين المتطرف. هذه نظريات يعني من باب المزايدات الثورجية، يعني ستجمع شعب المواطنين يعني في مواجهة شعب الرعاية والعبيد. يعني هذه كانت في يعني في إطار ثورات على الملكية، يعني ليس في إطار يعني مزايدات حقوقية وثورجية، يعني أن كل من يصوت له سيكون ديمقراطيا ومواطنا كامل الصلاحيات، وكل من ضده هو يعني من أنصار الاستبداد. يعني نظن أن المنصف المرزوقي يعني قام بهذه الحركات من باب رد الفعل على هزيمته الانتخابية، ولكن لن تكون هذه الحركة لها وقعة في البلاد أو في الرأي العام، ولن تكون طويلة يعني الأمد. بالنسبة لنداء تونس أو بالنسبة لك على الأقل، هذه الحركة ليست لها مصداقية كبيرة. كيف تنظر النهضة لحركة المنصف المرزوقي الذي كان حليف النهضة في وقت من الأوقات التي خلت؟ وربما البعض يتهم أنه نحن جئنا أو بعض القواعد من الحركة جاءت يعني. هل تخليتم عن حليفكم السابق؟ يعني نحن لم مقابل مكاسب ربما مع نداء تونس. يعني السياسة أولا الآن التوازنات تغيرت، والسياسة تتطلب شيء من الواقعية معناها في التعامل مع مصلحة البلاد. حزب الذي كان يرأسه الرئيس المرزوقي لا يمثل حجم كبير بالنسبة لما كان يمثله في الماضي، يعني ثم هو نفس الحزب انشطر إلى 3 أحزاب. بقية الحزب تكتل نفس الشيء، يعني ليس له وجود الآن حتى في البرلمان، ومعناه هو نفسه عاش يعني انقسامات داخله، أو ما يقال يعني بتحول بعض نوابه إلى أحزاب أخرى من جملتها النداء. يعني هناك التوازنات التي تغيرت الآن. الساحة السياسية الآن تمتاز بشيء على الأقل، هو أنه وهذه من انتخابات 89 الحقيقة، الانتخابات التي أجراها بن علي أول مرة بشيء، إذا جعلنا جانبا الانتخابات الرئاسية الانتخابات التشريعية، يعني الساترة من شيء من جهة ككتلة، والإسلاميين إذا صح أو حركة النهضة الآن من جهة أخرى. حتى الأحزاب التي وجدت والتي سيتحالف معها ربما أو ستدخل معه في الحكومة حزب النداء، هذه الأحزاب لابد أن تثبت ديمومتها، يعني تثبت أنها ستبقى بنفس الحجم وبنفس الكتلة. وعندنا طيب يعني هل نفهم من ذلك أن حركة النهضة باتت الآن حركة براغماتية ووضعت الأيديولوجيا جانبا؟ وضعنا والله الايديولوجيا هي اذا تكون هي في مصلحه تونس. يعني احنا ماناش دغمائيين، الى درجه يعني التعصب
بشكل من الاشكال. يعني احنا عندما استلمنا الحكم اذا صح يعني في سنه 2011 وحاولنا ان نقيم هذا التحالف الكبير الذي في الاخير تم مع طرفين يعني واصبح هذا الثالوث اللي يتسمى الان الترويكا، واقبلنا ان ندخل البلاد في تجربه يعني تجربه جديده. ربما هناك اخطاء لا شك يعني وقعت عند تسلم هذه السلطه بحكم ربما قله التجربه بحكم، ولكن الاهم من هذا هو انه كان هناك ضغط من عدة جوانب. كانت الإدارة يعني لم تقف مع هذا التحول، الأمن كذلك لم يكن يعني مستجيب بالطرف الشيء الكافي، السلطات الجهوية يعني ما نسميه نحن باللولات يعني المحافظين والعمد لم يكونوا كذلك المعتمدين يعني لم يكن بحجم الاستجابة يعني لهذه التحولات. ولهذا احنا اخترنا في الأخير أن يعني جاءت بعد ذلك الاغتيال الأول ثم جاء الاغتيال الثاني. أردنا في الأخير أن نفتح الباب إلى شيء مهم هو أن نصل إلى الدستور. أليس التحول لدى حركة النهضة أن نصل إلى الانتخابات؟ أليس التحول بحركة النهضة راجع بالأحرى إلى تخوف ربما برؤية ما حدث بالإخوان المسلمين في مصر وغيرها من يعني الدول فقررت النهضة أن تغير مسارها؟ هذا وارد. يعني هناك أطراف خارجية دخلت سواء في الساحة المصرية أو في ساحات أخرى كما في ليبيا الآن مع الأسف أو حتى في سوريا، وهذا لابد من أخذ بعين الاعتبار. يعني هناك معطيات إقليمية ومعطيات دولية لابد من أخذها بعين الاعتبار. تونس بلد صغير وغير معزول، وبالتالي يعني نحن لسنا يعني أصحاب مغامرات في هذا الأمر، وربما مصلحة البلاد تقتضي هذا الأمر. وهناك أطراف داخلية وقفت ضد هذه التحولات. طيب. ولابد من أخذها بعين الاعتبار حتى نخرج إلى ما هو أهم. الأهم هو حصول الدستور، الأهم هو الذهاب إلى الانتخابات، الأهم هو استكمال المؤسسات. اليوم استكملنا مؤسستين، وربما هناك مؤسسات أخرى ستستكمل. واضح سيد أحمد بن عمر. أعود إلى السيد فهد تريمش وأحدثك عن رئيس الحكومة المقبل. خيارات عديدة مطروحة أمام نداء تونس، وهو يا إما اختيار رئيس وزراء ندائي بحت أو شخصية مستقلة. ماذا ستفعل نداء تونس؟ وإلى حد اليوم استقر الخيار يعني من انطلق من داخل الحزب يعني الحوار، كانت هناك آراء متباينة. الاختيار يكون من داخل نداء وشخصية مستقلة. في كل الحالات الحكومة ستكون مكلفة بتنفيذ رؤية وتصور النداء في الحكم على أساس ثقة الناخبين في حركة نداء تونس. ولكن الحوار داخل على ماذا استقر على الكتلة النيابية وداخل هيكل الحزب القيادية استقر الرأي على أن يكون رئيس الحكومة غير منتمي للنداء. لماذا هذا الخيار؟ يعني من باب الطمأنة. يعني الحكومة إذا من باب طمأنة حركة النهضة مثلا؟ طمأنة الرأي العام عموما. يعني لما تنطلق الحكومة في أشغالها مع صورة أنه نداء تونس لم يأتي ليستحوذ على كل السلطات، بل أتى لكي ينفذ برنامجه من أجل إنقاذ تونس بعد التردي الذي وصلت إليه بعد الثلاث سنوات الكارثية الماضية. يعني يمكن أن يعطي دفعة إيجابية للعمل الحكومي منذ اليوم الأول، عوضا أن ندخل منذ اليوم الأول في مهاترات ومزايدات سياسية حول ما يسمى بالتغول أو الاستحواذ أو الرغبة في التملك أو التسلط. مع الأسف هو نقاش شيق لكن الوقت ضيق جدا. سيدي الكريمين، أشكر السيد فهد تريمش عضو المجلس الوطني لحركة نداء تونس، وأشكر أيضا السيد أحمد بن عمر عضو المكتب السياسي لحركة النهضة. شكرا لكما على الحضور معنا.